عارب نهائيا بالصورة. قلت له مين هي؟ قال لي زوجتي. هي داخت وصار مين هي؟ حكيت بالعربي. هو انا بقول هاي البنت الي، هو بيقول هاي البنت الي. مرحبا يا جماعه، كيفكم؟ شو الاخبار؟ نحن اليوم بأوترخت سنترال، جايين لهون حتى نسال العرب اللي هون عن مواقف مضحكه او محرجه صارت معهم بهولندا. خلونا نشوف مين معي اليوم. آية، حاجي، مروان، محمودي، شيرين من سوريا، جومر ديركي، طارق، مضر. مين معي اليوم؟ قيس. قيس. حلو. قيس من وين؟ من سوريا. من سوريا. قيس قديش لك بهولندا؟ صار لي 3 سنين تقريبا. 3 سنين. حلو. قيس، خبرنا عن شي موقف مضحك صار معك ب3 سنين بهولندا. اوكي، مره تحمست ورحت اسجل بالجيم بالنادي، فسالت اصحابي كيف اسجل وهيك، فحكوا لي بتروح واي سؤال يسالك تقول يا اوكي. هي اللي جايبه اخره الكل. فرحت حكيت له، كل ما يسالني سؤال اقول له يا اخر شيء سالني سؤال انه بدك الاشتراك سنوي، فانا حكيت عن نياتي اياها، فللان حاليا بدبسوني باشتراك سنه كامل الان ادفع لهم كل شهر. هلا عم تروح على الجيم غصبا عنك لمده سنه؟ ما عم اروح حتى. ما عم تروح حتى. يا سلام. خلاص. امال حضرتك فاكر ايه يعني؟ شو تعلمت من هذا الدرس؟ انه لازم ما تقول يا دائما. ما تقول يا، نتعلم نقول ني كمان. لازم اجباري. لازم. صار شيء فعلا غريب. طلعت على التي في اكثر من مره، ففي شخص تابعني بده صوره. قلت له الديل، طبعا ما بدي احكي على المصاري. قال لي بدي ترسم لي الوش تبع زوجتي، فحتى ما بدي اذكر المدينه وين هو ساكن. شخص هولندي عمره شيء 75 سنه او 80 سنه اظن. ركبني بالسياره ياخذني على البيت، فقال لي افتح التابلو. فتحت التابلو، طلعت لقيت صور يعني حدا عارب نهائيا بالصوره. قلت له مين هي؟ قال لي زوجتي. لك انت شو عم تحكي يا ابو سليم؟ انه زوجتك؟ عم تورجيني زوجتك ليه؟ ليه عم تورجيني زوجتك وبنكد يعني بدون ثياب؟ فقالها لزوجته انه جو جاي بده يرسمك، بس نحن غيرنا الديل، لازم تكوني بدون ثياب. لا يا عمي، يا عمي عيب، يا عمي استغفر الله العظيم يا رب. مرة مش صغيرة بالعمر، عمرها 65 سنة أظن 67 سنة. خلال والله العظيم خلال يعني أقل من دقيقة كانت بدون ثياب. ما صدقت إنه هذا فعلا كان غريب. وبكمل لك القصة فيما بعد بحلقة يمكن ثانية، كيف كان فعلا أكشن يعني أنا ما بنساه بحياتي هذا الموقف. إنه خلال دقيقة واحدة مرة عمرها 65 سنة. طبعا سألته قلت له ليه؟ فبدي يعملوا أي شيء. تصوروا يا جماعة إنه أي شيء بس يبسطهم، إنه جيبوا هذا الرسام السوري خليه يرسمها لايف، إنه بس هي تكون سعيدة. انا ماشي عم بطلع البنت وهي عم تطلع، عم اجى امها عم تقول اقبل مودرها، يعني انا امها. هي اجت عم تقول لك هيك بنت بالطريق، اجت عم تقول لك امها؟ هي وامها، هي وامها. حلو. عم طلع البنت وبنت عم تطلع لي، وانا خيو اجت امها لحالها قالت لي اقبل مودر. خيو حسيت بخجلي، عرفت؟ هاي القصة. وين القصة يا ابن الحلال؟ صراحة شكرا، تفضل. هاي مرة خيا كنت راجع من المدرسة قرفان حالي. حلو. ما معي لا بطاقة باص ولا شيء. عم بطلع لك زفرت خيا. الزفرت يعني طالع تهريب. طالع تهريب بالقطار. يا عيني عليك خيا. قاعد لك هيك. طب اللي ما بلاقي غير مين؟ اللي ما بلاقي غير كنترول كبس علي. عم بيطلع هيك خيا علي، انا عامل حالي نايم. عم بيحكي معي، انا شو بدي اقول لك، عم ببلش اخفى. يعني عم بقول لك قرفان طالع من المدرسة. انت نايم ولا عم تمثل انك نايم؟ كنت عم بمثل حالي اني نايم، فهمت علي شلون؟ اجا حكى معي قال لي منير فايزا وكارت. حلو. طلعت فيه هيك قلت له اك 2 jaar سوريا اك geen Nederlands praten. بلش يحكي هولندي مكسر يعني. يا حين عليك، انا بعرف بس عم بعمل هيك، عم هرب حالي. قال لي waar ga je uitstappen؟ قلت له ik weet het niet. قلت له hier volgende station ik ga uitstappen. انا عرفان شلون تحكي هي شلون. volgende station ga ik hier uitstappen، بس عم بكسر بالحكي مشانه. اجا قال لي 2 jaar hier in Syrië 2 jaar hier Nederland سوريا. قلت له يس. قال لي اوكي خيا. بعدين خلص الله يسرها ونزلت. خلص مرقت نفذت هي هي. يا سلام، اما قصه عبره صحيح. يا سلام. قلت لي في عندك موقف، عنده موقف ثاني عم بيقول لي. ثاني معلش ثاني طلب ثاني. بس اذا كان مثل الاول ما راح نضل اصحاب. لا خلص. تفضل. 100% تفضل. في واحد مرة كان بنشتغل بالمطعم، هي داخت
وصار مين هي؟ انت بتقول لي واحد وهي، طب بس خلي العالم تفهم مين واحد ولا هي البنت داخل. يعني مو واحد. لا بنت داخل، قام شاف اجى في واحد من الشغيل تبعنا عم يشتغل، بنت قال له لزلمه خازيته، قام هذاك الثاني قال از ماي فرام لن، ضربوا كف شلون حلو خلصه حلو والله معرضين انك عندك قصه ثالثه كمان؟ كفايه بقى ده كمان واحد. لا والله حاليا خلينا نادنك. بس هو ما عم يعرف يوصل الموقف. ايوه انا عربيتي مكسره. لا ولا يهمك، هذا الحلو. مره كان عندنا بالمدرسه انه نحن كل بريوده كل فقره بيعملوا انه باورديننج للسلوك الطالب والحكي، بدعوا الاهل حتى يحكوا لهم عن الطالب كيف سلوكه هيك. ايوه بقى كنت اروح على طول انا اخذ ابي، وابي وقتها ما كان بيعرف بالهولندي ابدا. لا بقى هون عندك كانت المترجمه. بقى مره جابوا لنا انسه انه بالعاده غير اللي بتعمل هذا الاودرز افونت، وقتها ما كنت بعرفها، بس ملامحها كانت مبينه تركيه، قلت انه هي تركيه مستحيل تفهم انه حترجم انا غلط. حلو تمام. كل ما كانت الانسه تحكي انه البنت كثير عم تغيب، انه شو اسمه الحكي تبعها مع انت ترجمي العكس تماما. ايوه اكون انا ترجمت على هي عم تحكي انه بنتها كثير شاطره وكثير مليحه بالمدرسه وعلاماتها ما شاء الله ومن الحكي. بعدين والله بالاخير استنيت لحتى خلصت المحادثه تبعيتها. بالاخير هيك ونحن عم نودع، قالت له بس حابه احكي معك بموضوع، طلعت عراقيه. حكيت بالعربي. يوه انا هون هذا الرياكشن امانه طول في بالك. اعمل نفسك ميت، اعمل نفسك ميت، اعمل نفسك ميت، اعمل نفسك ميت. مش ايه. والحمد لله قالت له والله بنتك اكبر كذابه شفتها بحياتي، يعني ما في شيء اللي حتى ترجمته صح. وابوك شو عمل فيك؟ هو يعني كان انه عم يحاول انه هو يبين استاذ الاب المتفهم قدامه، بس لما رجعت على البيت صارت بهدله ومحادثه. كان متفهم كثير كان متفهم لدرجه. بدك تنزل يا اخر عمري. هلا في موقف انا وياك كنا بنفس الصف، و يعني نحن مدرسه اللغه بيجوا عالم كثير، يعني في شباب يعني مختلط. اجت بنت كثير حلوه، يعني جد حلوه كثير، حلوه كثير يعني. بنت جديده اتوقع، ما بعرف اصلا شو كان، بس يعني البنت كانت حلوه كثير، يعني مبين عليها كمان من الاخير يعني. ايه هو انا بقول هاي البنت اللي، هو بيقول هاي البنت اللي، بالاخير يعني البنت صارت عم تجي لعنا عم تقول انا تراني انا عربي، يعني بحكي عربي ومرتبط كمان. ايه انا وياه عم نتخانق، والبنت عم تجي عم تقول ترى انا عربي. تمنيت الارض تنشق وتبلعك. بالضبط. لا هو يعني بلعنا كمان، بس اي والله. موقف مضحك عن جد بضحك، لانه كنت اشتغل بمطعم برجر، فاجى زلمه اخذ برجر واخذ كل شيء طلب بده اياه. لما فتل هيك قال لي هاف ا نايس داي، قالت له دو يو وانت عشتي؟ لعبة بعيون شيطانك على الاسلوب احلى بالنك اوت. بالانجليزي مو بالهولندي. مضار قديش لك بهولندا؟ 2015 فيك تقول، يعني رح يصير 8 سنين. حلو. مثلا بالمدرسه يعني فايت متاخر على الصف، سالتني واركم فندان، قلت لها كوم اوت سيريا. هي كانت عم تسالني انه وين، ليش لهلا متاخر. اي باركم فندان يا جماعه ما دائما بيكون معناها انه انو بلد انت. هذا كان الفيديو تبعنا لليوم، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا فيه وانبسطتوا انتم عم تتابعوه. نشوفكم بحلقه جديده، سلام.